كيسان كان سعرهم 200 الف، راهم ب 120 الف ل 12 حبه، ماشي 6، 12 حبه ب 120 الف فقط. هذه راهي affaire. كاين هاد الكيسان تاع القهوة راهم 20 mille برك، فيهم tri doré بزاف شباب. وراهم عاودوا توفروا les porte-manger بزاف شابين، يجوا بالالومنيوم، صح هما des plats four، يجوا بالغطا تاعهم، فيهم بزاف احجام. السعر تاعهم يبدا من 140 الف برك، وكبيره كامل 220. شوفي شحال كبيرة madame. Service نتحداك تصيبي بهذا ال prix، 320 mille برك. هاد ال presse à café 120 الف كبيرة و90 الف صغيره، موديل شباب وفيه بزاف les couleurs، 3 tasses، 6 tasses و 9 tasses. ديري لنا j'aime في الفيديو حق ما كي تشوفي les affaires. بريق تاع زيت موديل شباب مدام، 75، في جيغطا تاعو بامبو ب 75 فقط. وفرناكم هذا البريق تاع الحليب 90000، وكاين هذا les modèles في 3 250. طابليه demi راهي كاينه ب 40000. طبسي دخلوا عندنا بزاف les modèles، السعر تاعهم 20 mille، صغير كبير les bols كاع 20 mille. كاين هذا البريق تقدري طيبي عليه، سعر تاعو 80 mille، 80 في العسلي وفي ال simple زوج 80. وتوفرت الرامكه تاع القلب اللي كنتو تحوسوا عليها مع ستة les assiettes تاعها ب 145 الف. وكاين هذا الموديل يدير 185، راكم تعرفوا الشكل تاعو كيفاش يجي داير، ب 185 الف. tire هذه راه عاود توفرت خاوتي، سعر تاعها 190 الف. ديري j'aime madame، دابا نقول لك في كل جديد. راه توفر هذا الطاس، بعنا خاطر فيها 320، اليوم راهو ب 190 الف، 190 الف طاس بريق بروك كيما هكايا مع ستة. دخلنا لكم les chopes شابين، سعر تاعهم 20 mille، فيهم بزاف les modèles وبزاف اشكال، سعر تاعهم toujours 20 mille الكاس برك. واللي فيهم tri doré سعر تاعهم 28 mille، 28 الف خالتي. جبنا لكم هذا ال chope cadeau، سعر تاعو 65، في يجي transparent هاك كيفاش يجي داير بغطا بومبو. الغلاف تاع ال machine à laver راه متوفر كاع les modèles. مقلة تاع البانكيك الاسطورية راهي متوفره. وال service تاع البرومو 240 الف، 6 صغار و6 كبار كيما هكا ب 240 الف، مع طباصاهم 240 الف مازال متوفر. سلعه العيد راهي متوفرة وكاينه بزاف بضاعة في المحل. رانا في la Concorde بير مراد رايس، وما زالت كاينه l'affaire. هذاك الكرسي اللي راهو داير حاله في التيك توك راهو متوفر بسعر 200 الف، يجي pliable. كرسي تاع البحر l'importation رانا على خاوتي توفروا خمسة les motifs بزاف شابين. هاو الموديل الاول مادام كيفاش يجي داير، هاو deuxième motif الله يبارك، troisième motif بسم الله ما شاء الله. انا هذا عجبني بزاف خويا، ما شاء الله، يجي في السيراميك. شوف وشوفي ال bouton تاعو الكاس كيفاش يجي داير، يجي فيه style خاتم، ها هو الله يبارك. هذا بزاف شباب خويا ما شاء الله. الله راه متوفر. هذا الابريق يجي زجاج، ها كيفاش يجي bien fini كبير، يرفد 1.6، حاجة ما شاء الله bien fini الله يبارك. السعر تاعو 250 في الحجم الكبير. كاين هذا البريق الله يبارك ثاني توفر، يجي inox، يجي la couleur inox وفيه quelques points بال doré، ها كيفاش يجي داير ما شاء الله. السعر تاعو toujours 250 الف. ورانا في magasin فيه بضاعة كبيرة، مرحبا بكم. هاد les porte-manger 3 pièces بسم الله ما شاء الله، شحال السعر تاعهم؟ 125 الف. ولا لا، مادام المعلم راه راقد نقصوا لهم شوية في ال prix. خالتي روحي profitez منهم ب 100 الف برك، 3 pièces يدخلوا في ال four، يدخلوا في ال micro-ondes، و la quantité راهي كاينه. 3 pièces كيما هكايا ب 100 الف، زجاجهم صافي، يتغلقوا bien. هاي صغيرة وهاي la moyenne وهاي الكبيرة، هادو ب 100 الف. و dédicace المول الشي خويا وماشي صاحبي. السلام عليكم خوتي، وفرنا لكم كامل les modèles كيما راكي تشوفي تاع الخزين تاع البلاستيك، les commandes بسم الله ما شاء الله، من الصغيرة للكبيره راهم متوفروا. زادوا في السومه، حنا خليناهم نفس السعر. ما عليك ديري غير j'aime باش يخرج لك كل جديد، راهي كاينه toujours l'affaire. نقول لكم ال magasin ورانا في la Concorde en face la polyclinique. اروح تشوفي les modèles تاع les commandes يتوفروا من الصغيرة للكبيره، اللي بال motif واللي بال simple. السعر تاعهم زاد 20%، حنا خليناه même prix. السعر تاعهم خاوتي 340 الف اللي فيها ال motif. اللي تجي simple كيما هذه دير 280 الف، بلاستيك يجي يدير خاوتي، وصغيره كامل 200 الف. مرحبا بكم كامل خاوتي، عندنا magasin فيه بزاف بضاعه، راه كاين الجديد. ديري j'aime، غدوه راهي كاينه بزاف affaires كبيرة. مرحبا بكم كامل خالتي.